ممحيشي ماكرو إيكونومي بانك نقد إثيوبيا أب عود فاينانس لو إجامة رحنات نكوازا كم زخاله منستر جنزب أحمد شدي قريت بانك نقد إثيوبيا ناتوم عقبت عوت بانكنا أب تحت الزبل مالي حساب مرها قبلي مجمار أنا أقلقلوت عامويل أكيدو منستر جنزب أحمد شدي أب تؤوان كم زبلغو أتمم محيشي ماكرو إيكونومي تنكار عبيت إن رجاجزة أبقع عوت يزل كبيلام إذا دما عود فاينانس ترجم زلوه لو تنكمز كم زخاله تزاري وام ما بانك نقد إثيوبيا بزل على عوت إنها تقعزة كم زخانون حبيرم. إيكونومي ريفورماتشن. إيكونومي ريفورمنا أمداي تنكر إيكونومي مرقاز عويوت إزم صلو خنتات اللوم. نايزق عندي ميستر اتحادة كل مداوف في الفلات عبيت بمتقام عبيت إيكونومينا دمكلطاف تجمر سراحة الريفورم أزيوز إيتاو بزخونا ملكعون ناتخايد مخانيري. عودولك أب عبيت إيكونومي زلو واستواصو نمعبايز تجمر صعري بالعل خناتات تتناخر مخانيرين سرحت لمعات منقستي ببجتن بتكال لمعات منقستات زسرحو سرحتي قمون وصيتاونت بالعل بركين نعبي مخانوه زرئيوم وتيتاما نتاچو بكفتኛ درجة እያደገ መሆኑን የሚያሳይ ነው اتيما محيشي ماكرو إيكونومي مريح عود فاينانس إثيوبيا زخانة بانك نقد إثيوبيا أبت عودي زلو أجام مريحنة نكوازا كم زخالو ونارديوم اتبانكي أبزحز أوان نلعلي 4.5 مليون عماويلو أقلقلوت النها بكم زركب بمقلاص دليت عماويل بمزنعون حدشتي أقلقلوتات نابسرح النأتوه كم زخانة حبيرم اتيك أنا عماويلون نعماويلن عماويل نزاقلقلو سارحتنياتاتن زلنا كبري النقل سلئيلام የማክሮ ኢኮኖሚ ሪፎርሙ ብዙ ለውጦችን አምጥቷል በአገር ደረጃ እቲ ሪፎርም ማክሮ ኢኮኖሚ በብርካ ሀገር ብርክት ዝበሉ ለውጥታት አምጽይም ነተዓውደ ፋይናንስ ዓብይ ትርጉም ዘለዎ ለውጥ ማለት እዩ በሐፈሻ መማሐይሽ እቲ ኢኮኖሚ መራሒ ዓውድ ፋይናንስ ኢትዮጵያ ንዝኾነ ባንክ ንግዲ ኢትዮጵያ ንምጥንኻር ቁመናና ፋይናንስ ዝተኻኸለሉ ስጉምትታት ብምክትታት ብፍላይ እቲ ባንኪ ብልዑል ብርክት ተጠቃሚ ኮይኑ እዩ ንዕውትነት እቲ ባንክ እውን ዝዓዘዘ አስተዋጽኦ አበርኪቱ እዩ ዳይሬክተር ቦርድ ባንክ ንግዲ ኢትዮጵያ ውን እቲ ባንኪ ዘውጽኦ ናይ 5 ዓመት ትካላዊ ስትራቴጂ መሰረት ገይሩ ዓማዊል መሰረት ብዝገበረ ተግባራውነት በተዓውድ ዝሓዞ ናይ መሪሕነት ቦታ ንምቕጻል ካብ ሃገር ወጻኢ ጥንኩር ተወዳዳሪ ንክኸውን ውጽኢታዊ አመራርሓ እናሃበ ይርከብ ጠንካራ ተወዳዳሪ መሆን ይችል ዘንድ ውጤታማ አመራር እየሰጠ ይገኛል ተወካሊ ፕሬዝዳንት ባንክ ንግዲ ኢትዮጵያ ኤፍሬም መኩሪያ ብግዳኦም ዋና አንፈት ስትራቴጂ እቲ ባንኪ ዕግበት ዓማዊል ከም ዝኾነ ገሊጾም እቲ ባንኪ ዘውጾም አሰራርሓታት ዝውስነሎም ውሳነታት ንዓማዊል ማእኸል ዝገበሩ ከም ዝኾኑ ውን አብራህሪሆም የኢትዮጵያ ንግድ ባንክ የ5 ዓመት ተቋማዊ ስትራቴጂ ቀርጾ እየተንቀሳቀሰ ሲሆን ባንክ ንግዲ ኢትዮጵያ ናይ 5 ዓመት ትካላዊ ስትራቴጂ ቀሪጹ እናተንቀሳቀሰ እንትኸውን ቀንዲ ትኹረት እቲ ስትራቴጂ ድሌት ዓማዊል مملأيم بمخانو دما بانكنا جنفرات خفيتو تبصحنتو زسفح بزبناو تكنولوجي تحجز حدشتي اغلغلوتات زفالت بحفشا حد وسانه زحلفو ديليت عماويل ما اخل غير يوم تخطاتلنتن قصالت زلو عزوز عوت انا مزغبه يركب بفلاي ابز حلف استزازمه بجت عمد بانكنا بتاريخون فلما اوان بخلو افصاصما سراح ملكعتات تبصحنت عداغو زعبيلو عمتون نيرو ገበያ ድርሻውን ያሳደገበት አመትም ነበር